جودة بدك تنام؟ ما في عيونك اذا صحي ولا هاد شو اسمه؟ شرشف. هاد شو اسمه؟ تخت. وهي شو اسمها؟ مخدة. مخدة عليهم الواحد شو بيعمل؟ بيرقص. لك ما هيك قصدي، ما هيك قصدي، يعني أنا قصدي إنه أنت بدك تنام بدون ما تعمل دورية على جيجات أسعد، هيك قصدي بس. يحموا لقلبك، آي بدي نام بدون ما أعمل دورية على جيجات أسعد. مين إجا؟ بديعة، خير جارتنا شوفها. جودة هون؟ آي هون. لا أهلا وسهلا جارتنا، خير شو القصة شو صاير؟ أسعد طلع من الظهر ولهلا ما رجع، بلكي أنت بتعرف وينه. شو هالحكي وما قال لك وين رايح؟ ما قال لي، طلع هيك كيف بدي أقول لك يعني مشاعره ملخبطة ومجعوزة شوي، قلت بلكي أنت بتعرف وين راح. إيه ما يكون راح هيك على البحر وقلبه تفشخ تورا. إيه؟ وليش ما تكون كمان هيك زعقة نزلت فوق قرعته فلقته بيت النص أو شي وحش ضاري أكله؟ ولك العمى بعيون عيونك العمى، أوام فولتي على الرجال موتي، بدك تضلي كل عمرك غراب. يلا انعقي. ما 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 تخافي جارتنا وما تشيلي هم، أنا من عبكرة الصبح بنزل بدور عليه وبجيب لك إياه هنا، ما تخافي. يلا تصبح على خير، اتكلي على الله. ماشي. شدي حالك. تصبح على خير جارتنا، ديري بالك على حالك. ها جودة، يا جودة، جودة افتح لي الباب الله يخليك. روحي نامي عند بديعة مشان ما تخاف لحالها بالليل، ومشان ما أنا خاف وأفزع وأرعب الصبح إذا شفت خلقتك. روحي. هلا هيك؟ ماشي يا جودة، ماشي.